جيت لهاد البلاصة هادي باش نهضر لكم على خونا اللي هرس لينا الطوموبيلات كامل. والله الا داك الطوموبيل اللي دار هاد المشكل هذا ولا كيتعاطى المخدرات. المهم انا الطبيعة ديال الله الخوت هو الغزال، ما يقدرش يقربو شي واحد. راه الجو زوين هاد الصباح هذا. هما خوتي كما كتشوفوا معايا démarra لنا اللعيبة. وفين ولد الحاج؟ المهم اخوتي راه كانوا قالوا لي هذيك البلاصة اللي حط فيها البوكشليطات ديالي. اخونا جامايكا. وفين الرجل؟ هذيك. المهم اخوتي قالوا لي وقعت الروينه البارح في هذه البلاصة هذه. اخوتي انا جايبكم ليها دابا. واو انتم اخوتي اللي شاف الفيديو اللي قبل البداية ديالها انت شوف شوف. المهم مازال ما شفنا حتى شي حاجة، هذه هي البداية، هذه هي البداية. المهم قالوا لي هرس ودقدق وشخشخ اخوتي. نشوفوا التهراس هذا كيفاش داير. واو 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 واو. وقفي وقفي، انا مزا وقفي كي لا ما وقفي. وقفي. المهم ندخل نصور لكم اخوتي داكشي اللي وقع البارح. انا ما فراسي والو، انا شتي صطافيت هنا واقفة وكذا. ناري شنو دار مسخوط الوالدين. شوف شوف شوف، ها واحد ها جوج. دخلوا الفيديو اللي قبل باش تعرفوا بان ما كنكذبش عليكم. هادشي تهرس غير البارح. ها 3 ها 4 ها 5 ها 6. زيد شنو هرس واحد اخر. هادي 6. شوف شوف ها 7. مسطي هذا جات هنا عطاها باق. واش انت مريض اصاحبي؟ ها 7. عندك 7، عندك هادو 7 سنين، كل جاجه ب7 سنين. 7 هذه ما حسبناهاش 8. المهم مصيبة هذه الخوت. المهم هذا خونا موريتاني ما كاين لا خونا لا والو، عقلية المسخين هذه الخوت. في امريكا انا صعيب تجي دير هادشي هذا، عرفتي؟ ناري كوقاس ليا المشروع ديالي غنقتلو غنقتلو. ها انتم اخوتي الرن في تبن. ها ها كي راه ما مقيوسه حتى شي حاجة. المهم هذا خوتي نتسنى يوم السبت، راه جمعت كلشي نطيتو وغنديكم معايا للسوق تشوفوا كلشي. هادو راه خاصهم بولينات، خاصهم لعيبات. هذا ما كان اخوت سدينا هذا كان كيكون محلول سديناه الروينه ولا لاعيبه صاحبي. هادشي هذا اللي دار هادشي هذا، قولوا لي في الكومونتيرات شحال غيعطيوه ديال الحبيب بيس. اوكي انا واحد 10 سنين ولا انا حسبت ليه تما كاينه 8 سنين، كاينه 8 سنين. شوف واش ضرب شي واحد ولا ما ضربوش، الله ما نعرفت. المهم اخوتي دابا غادي نمشيو، غادي نديوكم لواحد البلاصة زوينة نشاركوها معكم. المهم هذا راه موريتاني ماشي مغربي. المهم هاد الدار هادي اخوت راه ساكنين فيها مغاربة، وكانوا ساكنين فيها جوج موريتانيين. المهم واحد راه مشى للحبس والاخر اجريو عليه حيت فيه المشاكل حتى هو. المهم المغاربة هنا راه ما كيديروش المشاكل، كيجي بنادم هنا راه كيجي بنادم باش يدبر على راسو ماشي باش يدير المشاكل. هذا علاش الخوت انا خاطري المشاكل. جيت البارح شت الصطافيط، يعني شت البوليس، شت كلشي هنايا. والله ما خرجت نقلب نشوف ولا شنو، ما نعرف شي حاجة. حتى الصباح عاد انا نايض الخوت دابا نشوف اللعيبات، لقيت كلشي مهرس كلشي مدكدك. اوكي المهم كما كتشوفوا معنا اللي كنشوفوا غنطلع للجبل. اوكي المهم الخوت، كما كتشوفوا معنا حنا طالعين للجبل دابا. المهم الخوت، هاد الطبيعة هنايا زوينة كما كتشوفوا معايا. ها واحد الكرفانه، الله يسهل عليا في شي كرفانه هنا. قريتها في واحد ال commentaire، لكن راهي في بالي انا الكرفان. عرفتي الا درت شي كرفان كل مرة فين نبقى نجلس اضرب ال pédale. المهم خوكم راه مبيدالي دابا، تي بيداري، هذا ما كاين. الطبيعة يا خويا، الطبيعه. ما كرهتش ندخل الغابة لداخل هنا، ولكن ما عرفتش واش ممنوع. باش نهار نطلع على رجليا. فين ما مشيتي في ميريكان كاين الطبيعة الخوت، هذا علاش كاريت مونتان réservation باسك. هادي بالاسبانيوليه، هادي هادشي مكتوب بالاسبانيوليه يا خوت، ما عرفتش شنو كتعني، لكن مناظر خلابة، شي حاجة زوينة. والله الا الهوا نقي. لا انت باغا تريني وتتريني بسروال ديال الجين، ما جاتش شي كويطمه شي شوارط. هاي الاسبانيول هادو كاملين الخوت كاينين اللي كيطلعوا ترينيو هنايا اسبانيول. oh my God، oh خوتي شفت واحد الحيوان، والله الا شفت حيوان بالله. oh my God. المهم كما كتشوفوا دابا بلاصينا الدراجة ديالنا ال électrique، وغنمشيو ان شاء الله نصور لكم شي حاجة زوينة. المهم اخوتي راني شفت واحد الحيوان اليف انا. oh my oh. المهم ما نعرفش واش نقدر ندخل من هنا ولا ما نقدرش. المهم نقلب الكاميرا باش تشوفوا. غزال هذاك، يقدروا يكونوا قروده. المهم هذاك اخوتي راه غزال، شفتوه. ممنوع تقرب ليه وقيله، ما عرفتش. نقدر نلقى شي واحد، نقدر نلقى شي واحد في الطريق هنايا. المهم هذاك راه لداخل تا ياكل. okay المهم اي غابه، اي بلاصة هنايا فيها الطبيعة غتلقى فيها الغزال اخويا، وغتلقى فيها قروده، غتلقى فيها النمس، تلقى فيها، المهم تلقى فيها بزاف ديال الحوايج. okay المهم حنا دابا طالعين نستكشفوا، و plan هو ال plan. هذا قريب ليا الخوت، شوف كي شوف اي غزالي، ما عرفت فين كيكون عنده المسك هذا خوت. ها هو غزال، شفتو ولا ما شفتيش؟ اي غزالي غزالي غزالي. ها هو خوتي كما كتشوفوا معايا غزال، والله الا غزال والله. المهم انا الطبيعة ديال الله الخوت، ها هو الغزال ما يقدرش يقربو شي واحد، راه تمشي تحط. المهم عادي. اي comment allez-vous. ها هو خوتي جيت لعندي، شتي ولا ما شتيش؟ اي comment allez-vous. والله الا اي comment allez-vous، how are you. المهم عادي يا الخوت، لكن فهمتوني. والله الا غزال، غزيوله هادي، هادي هي الغزيوله صغيرة شتا. المهم راه كاين بزاف اخوتي ديال الغزال، كاين بزاف ديال الغزال هنايا، كاين بزاف. ها انتم واحدة اخرى راه ها هي. ايه comment allez-vous. ها هي الثانية راه فين هي؟ عادية، شيء عادي. المهم هادشي باش مزيان اخوتي هنايا، هادشي مزيان امريكا. ما عندك ناري ناري تلقى هاد الغزال هذا في شي بلاصة اخرى كرا مشى، والله تينقارض بالله، والله اخوتي تينقارض بالله. يا عندك الحق قالت تقيس فيها وكذا، ولكن اخوتي ما حيوان اليف هو ديك يسير كذا، فهمتيني. هنا ما خصكش تفوت 10 mile في الساعة ولا، المهم هنا 10 20 mile. ما تمشيش بالجهد، وراه حاطين لك ال plaque ديال الحيوانات، يعني يقدر يخرج لك اي حيوان هنايا. خصك ها هي حتى هنا بلا ما تمشي للحديقه ديال الحيوانات، تجي لهنايا عادية في الباديه. افين هاي، عرفتي هادي راه كطير يا خويا، كطير كطير ياك هادوي. يلا نمشيو اخوت نقلبوا على السبع ونقلبوا على الضبع ونقلبوا على اللبوءه. لا اخوتي راه كاينين الغزال، غيكون غير ما يقدروش يحطوا داكشي الاليف هنايا، لكن اخويا ما تاقش يقدر. هاد الغزال هذا، هادي راه الفريسه، هادي راه فريسة ديال اللبوءه، ديال المهم الحيوان الاليف، يعني في اي لحظة تلقى عمك السبع تيدير هنا هذاك. ها هو. أوب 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 أوب. درن ددن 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 ددن. غزالي وغزالية. انا ما بغيتش دير الرياضة. المهم هو نقي الخوت هنا، الهواء نقي نقي جدا جد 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 رائع الهواء هون، وحنا ماشي من العاكزين، راهم كاملين الخوت ما عرفت فين غادي هاد الغابة هادي، وحنايا غادي نتنظروا فيها تنلقاو شي بليصه زوينة نريحو ونهضروا معاكم فيها. OK خليكم معنا. ما نعرفتش واش نقدروا ندخلوا ما بين الغابات ولا لا، نشوفوا نجربوا. هادي راه طريق، ها معايا yes هنايا دخلنا. Oh my God، المهم انا خوت راكم عارفين انا لقيت الشانطي غادي هنا، غادي معاه عادي هي. انا ما شغليش. Oh my God، هنا راه تقدر تخرج لك شي لابوءه شي سبع عادية. المهم انا خصك دير الاحتياطات ديالك، حنا راكم عارفين الخوف ما كاينش، يقدر يخرج لنا سبع كاع ونقاوموا معاه. ما نعرفش الخوت والله ما نعرفش بالله، انا اول مرة غنجي هنايا ودابا يخرج لك شي سبع دابا بيني وبينك ما لقيتش الغزالة، يعني كاينه الفريسه. اي اي علا. المهم بقاو غير غاديين الخوت. يا شحال ديكور كي داير، شوف الله على ديكور. زيد اخوتي المناظر الخلابه، هادشي عندنا وسط. واحد النميس، راه واحد النميس الخوت، ها هو النموسه، النموسه عطاهم الله هنايا. هي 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 قروده لا ولا عندك هيك تمو جايين عندي القروده. المهم اخوتي انا دابا راني داخل هاد الادغال هادو، والله العظيم ما عرفت شنو غيصادفني زعما، فهمتني؟ نقدروا ناخذوا موته، نقدروا، فهمتوني ولا؟ المهم انا داخل وسط الادغال، يلا يدير شي تاول ديال الخير وصافي. النمس هنايا راه موجود، شو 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 قداش النميس، بارك الله. واو واو واو. بغيتو نزيدو نهبطو من هنا ولا بغيتو نطلعو من هنايا؟ المهم 1 2 3 غنهبطو من هنا. باغي نزيد نتوغل هاكا، غنزيدو نهبطو من هنايا. OK OK oh OK oh my God shit. Oh shit. Oh no no، أنا الأسد الإفريقي. شوفوا الخيط هذه غادي نبقى غادي ما عرفتش واش حافة ولا. المهم فراش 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 مسخوط ناري. شو على ديكور كيفاش داير اخوت. شوف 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 بالنسبة لك نيو جيرسي من هنا كامل. ها OK غنبلاصيو هنايا. Okay. نسكتو الحديد. قد تكونوا لا تحبون هذا المنظر، لكن إنه منظر جميل، إنه منظر يستحيل أن تغامر على شانه، علشان كان. المهم اخوت منظر زوين. راه هي نيويورك، راه هي نيويورك، هذه نيو جيرسي كاملة اللي كتشوفوا. شوف تبارك الله الغابات، شوف شوف شوف. عرفتي كون كان شي درون عندي، لكن الفلوقات الجاي ان شاء الله غادي نشريو الدرون وغادي نوريكم مناظر ان شاء الله زوينة. Okay. المهم الخوت كما كتشوفوا معايا ورايا نيو جيرسي، هادي نيو جيرسي فيها كليفتون، فيها باترسون، فيها بزاف ديال الحوايج. هذا علاش الخوت جيت لهاد البلاصة هادي باش نهضر لكم على خونا اللي هرس لينا الطوموبيلات كاملين. والله الا داك الطوموبيلات اخوت كنت غادي ندير معاهم الحل زعما صراحة ديال الله، غنديماري ليهم، حيت كانت وحده خاصة كانت كتسخن، والثانية المهم كانوا فيهم شي ديفويات ديال la mécanique. دابا هما ولاو فيهم ديفويات ديال la mécanique، ولاو فيهم ديفويات دابا ديال الدجاج مهرس. حتى داك خونا اللي دار هذا المشكل هذا ولا كيتعاطى المخدرات، ولا كيدير الكوكايين، ولا كيشرب الشراب، يعني ما كيجيش normal. البارح ما عرفتش اخوتي شنو وقع ليه. انا جيت شي داكشي اللي كتشوفو، هذاك الشيء اللي كتشوفو راه شفتو انا والاول وانتم معايا، راني شفت داك الشيء، فتحت الكاميرا خوت باش نشارك معاكم هذيك اللحظة اللي شفت. جيت عند خونا اللي كنجي عنده تمايا صاحبي، قال لي ها شنو وقع وها شنو وقع وها شنو وقع، وقلت ليه اخونا هذاك النهار شفتو انايا ما عجبنيش في التصرفات ديالو. قال لي لا راه مزيان، لكن راه واحد ولد عمو هو اللي دار ليه المشكل. شنو المشكل اللي دار ليه؟ ما دخلتش معاه في التفاصيل بزاف، المهم دبر راسهم. المهم اللي كننصح بها الخوت، يجي بنادم ما يجيش يقلب على الصداع والمشاكل، يجي يخدم على راسو. هذا ماشي مغربي، هذا موريتاني اللي دار هذا المشكل هذا. الموريتانيين كيجيو حاركين لهاد البلاد وكيزيدوها بالمشاكل. هنايا اقل حاجة خويا اللي غادي دير هاد الشيء هذا اللي شتي دابا، اقل حاجة كيعطيو من 10 سنين حتى 30 عام ديال الحبس، تسمى الشغاب. ما عرفتش القانون ديالهم كيفاش داير هنايا، لكن اخويا هنايا سميتها بلد الغرق. هنايا غتشد في الحبس، يعني حسب راسك غارق، يعني ما غتبقاش تشوف الشمس، غتخرج كتهضر ب l'anglais، غتخرج فهمتيني، غتخرج سلقوط، غتخرج clochard، يعني clochard الطبقة الاولى، يعني فهمتيني، يعني شي حاجة top ديال التكلوشاريات. يعني الا دوزتي الحبس في ميريكان ضاعت الحياة ديالك، ما غتبقاش تخدم، ما غتبقاش دير شحال من حاجة. Okay، يعني اخويا الا جاي لهنا باش تضيع راسك، من الاحسن خليك في بلادك. هذا اللي كنصح به بنادم اللي غيجي غيدير المشاكل هنايا. الا كانت عندك شي عقلية ديال المشاكل اخويا بقى في البلاد ديالك، راك غتجي لهنا غتضرب من 10 سنين للفوق. هنا عندهم 10 سنين يعني ساهله معنا، يعني ماشي هذاك اللي غيحكم عليك، يعني راه ما غيعقلش عليك خويا. البلاد ما كتبغيش المغفلين، كتبغي جاي بنادم بالصنيعه ديالو، جاي باغي يدبر على راسو. باش تجي دير المشاكل خويا بقى في البلاد ديالك صافي. المهم نكملوا ال vlog ديالنا في هاد الغابة هادي. علاش ما بقاتش غابه، انا هو الغباوي، انا داير حديقة الدراري كما كتشوفوا، حديقة عجبتني بزاف، فيها الغزال وفيها النمس، فيها الطيور، المهم فيها اشياء زوينة بزاف. كما كتشوفوا معنا المنظر راه كملنا، هادي راه حافة ورايا، ما يمكنلك تجي طير باراشيت لا السكة الدراري هنا. المهم حافة هذيك، لكن راه اي بلاصة شو اي بلاصة مشيتو في امريكا، يعني top ديال ال top. خليكم معايا. هذيك راه هي اللي غاده. المهم راه جات عندي لقاتني ورا السور، قالت لي زعما حيد ب l'anglais كدا راه ممنوع، يعني الا بغيتي تريح فوق السور عادي، اما باش ترجع ورا السور قالت لي خطر، يعني رجع. ما عرفت اخويا منين شافوني، واقيلا في الكاميرات ولا ما فهمتش انايا. المهم الدولة هذه اخويا راه طالقين عينيهم ودايرين خدمتهم. المرا نزلات يا خوت اللي كنا طلعنا فيها قبيلة، حنا دابا نازلين. شحال نازلين يا خويا في الساعة دابا حنا؟ oh my God، oh shit، لا ما تلعبش معانا. الرويضه ولات كدير داك ما عاش. لا المهم طحنا الخوت راكم عارفين، نهبطوا غير بشوية علينا حتى نوصلوا للدوار عندنا. هذا ما ندير اخويا بشي طيحه. المهم دوزنا واحد الوقيت زوين في هاد الغابة هادي، وكل مرة غنبقاو نديكم لبلاصه زوينة. OK الدراري باش ما تملوش القناة، راه خاص يكون فيها راكم عارفين، راه غنديرو فيها كلشي العالم الخوت باش ما تملوش، ما يكونش فيها غير محتوى واحد، راه غيكونوا فيها محتويات مختلفة. وراكم عارفين الجامايكا خوكم تيهز الكاميرا وكيصور اللي جات في الطريق ديالنا. قلنا ملي شفناها ديالنا، اللي ما شفناهاش عندنا فيها النص. اجي نطلعوا لهنايا هكاك. هاد البلايص هادو اكثرية كيكون ساكنين فيهم العرب. والسبانيول تا هما موجودين. اي بلاصة في ميريكان تخيل انك في مكان جميل. ولكن دابا غادي ندير داكشي ديال ها هو داز من هنا. دور حي، دور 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 دور. ما عمر شي واحد داز من هنا كاع. شنو هادشي؟ اللهم صل. غنغمضوا عينينا وغندوزو اخوتي. كليت العصا. شط. عربي انا. ميريكان فين ما مشيتي كاين ما يدار. يكذب عليك الكاذب يقول لك ميريكان ما كاينش ما يدار، ويلي عندك تمشي تغلط. والله عندك شي كلب هنايا الخوت راه دير الوراق. ها يا عالم. المهم الجولة ديالنا كتسالي هنا الخوت. شكرا بزاف على المشاهدة، متنساوش ديروا لنا like تدعمونا. بارك الله عليكم الخوت. البيكالا ديالنا كما كتشوفوا بيكالا électrique، شوف شحال حاطين الخوت. المهم راه مدوزين بها وقيت، ها انتم طالقين بها الركيبات، راكم شفتوا عاوتاني داكشي ديال الرياضة في اللعيبات. بربطناه هنايا، قال لك ربط القمه تفتح باش ما يهربولناش بها الدراري الصغار اللي كيلعبوا ليه مرات شي واحد. وجينا ما قدرناش ندخلوها لداخل حيت لقينا هاد الكاميو هنا الخوت. وتهلاو لي فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. OK تهلاو فراسكم. اوبا.